شو نمط الصورة؟ نادي كرة قدم. تمام، رح نلعبها بالمقلوب. معك سؤال من بين أول 4 أسئلة، فيك تجاوبيه غلط بشكل مقصود. okay. تمام. هل النادي اللي بالصورة بيلبس أحمر باللباس الأصلي؟ لا. ما بيلبس أحمر. هل النادي اللي بالصورة حقق لقب الدوري المحلي اللي هو بيلعب فيه؟ ايه. لحد هلا أنا متوقع عم تجاوبي صح. ثواني شوي، خطرت لي شغلة. هل السؤال الأول اللي أنا سألتك إياه جاوبتيني عليه جواب صحيح؟ بس ما بصير هيك. أنا هيك بدي. هل السؤال الأول هو أخذت عليه جواب صحيح؟ ايه. بس كأني ما استفدت شيء. ثواني شوي. أحمر؟ مانو أحمر؟ يعني أكيد مانو أحمر. احتمال يكون لا غلط، يكون هو أحمر. ضعت أكثر صح؟ والله شكلي ضاعت. طيب، هل النادي اللي بالصورة هو بالدوري الإنجليزي؟ ايه. أتوقع هاي صح. ثواني شوي، إذا هو فعليا أحمر أول سؤال غلط وأنت مجاوبتيني جواب صحيح، معناته هو مانو أحمر، معناته بجوز الكذبة هي هنيك، انت جاوبتيني جواب خطأ. رح نتركها للناس، أنا ما بعرف. خلينا نشوف. رح أعطيكي شو اللي أنا مفكر فيهم: مانشستر يونايتد، أرسنال، ليفربول، وراح أحط برشلونة. لا، ولا واحد فيهم. قدت على حالي، هذا السؤال الثالث ما كان له طعمة. طيب، هل النادي اللي بالصورة بيلعب بالدوري الإيطالي؟ لا. معقول يكون بايرن ميونخ؟ طيب، هل النادي اللي بالصورة هو بايرن ميونخ؟ لا، ريال مدريد. السؤال الثالث كان كارثي.